احنا في مكة المكرمة قلت لهم جاي على بالي شاي على الحطب، دلوني على هذا المكان. شاي على الحطب، والشاي مع نعنع المدينة المنورة ومع حبك. دائما وابدا جرب شاي الحطب بيعدل كل مراقل. طبعا اللي راح يعترضوا على لون البريق، هذا سواد وبياض وجه لصاحبه، هذا سواده دلال على الخيارة.